إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. الله الله الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. الله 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 الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. الله الله الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله. إنما